عليكم. Welcome to Knowledge Sharing Channel. مرحبا بكم في قناة تقص المعرفة في فيديو جديد. today حسب الطلب ديالكم سوف نقوم بشرح دروس اللغة الإنجليزية للسنة الثانية بكالوريا. والآن سوف نبدأ بالcommunication، وأول درس سوف نقوم بشرحه هو expression opinion. وبالنسبة لهذا الدرس is so easy، سهل للغاية. أولا علينا أن نتعلم 4 أشياء لكي نفهم الدرس. asking for opinion، السؤال عن رأي أحد ما. مثلا تريد أن تسأل أحد ما عن رأيه حول شيء ما، كيف ستقوم بصيغة ذلك السؤال؟ ثانيا giving opinion، وهنا العكس، أحد ما طلب منك رأيك وأنت سوف تقوم بإعطاء رأيك له حول شيء ما. ثالثا agreeing، متفق على ذلك الرأي. ورابعا disagreeing، وهي العكس، غير متفق مع ذلك الرأي أو معارض على ذلك الرأي. إذن أولا سوف نبدأ ب asking for opinion. For example, you bought a car، اشتريت سيارة وتريد أحد ما أن يعطيك رأيك في تلك السيارة. So what are you going to say؟ ما الذي سوف تقول لذلك الشخص لكي يعطيك رأيه؟ طبعا سوف تقوم بسؤال ذلك الشخص عن رأيه، إذن عليك بتعديل السؤال. You must form a question. هناك العديد من الأسئلة التي يمكننا أن نستخدمها لكي نسأل عن رأي أحد ما. مثلا What is your opinion about؟ What do you think about؟ Do you think؟ Do you believe that؟ الآن سوف نقوم بتطبيق هذه الأسئلة على مثالنا. What do you think about my car؟ ما الذي تظن حول سيارتي؟ هنا سألنا عن رأي ذلك الشخص. What is your opinion about my car؟ ما هو رأيك حول سيارتي؟ So another examples، سوف نأخذ أمثلة أخرى. Do you think we can succeed؟ هل تظن أنه يمكننا أن ننجح؟ What is your opinion about my bag؟ ما هو رأيك حول محفظتي؟ يمكنكم فقط حفظ تعبيرين أو 3 تعابير، ويمكنكم استخدامها في حياتكم اليومية أو في أي امتحان. والآن ثانيا giving opinion، كيف تعطي رأيك لأحد ما. First example، أول مثال، your friend bought glasses، صديقك اشترى نظارات and he asked you about your opinion، وسألك حول رأيك. قال لك What is your opinion about my glasses؟ ما هو رأيك حول نظاراتي؟ والآن ما الذي سوف تقوله؟ كيف سوف تعبر عن رأيك؟ وما هي التعابير التي سوف نحتاجها؟ لكي نعبر عن رأينا علينا أن نبدأ جملتنا بأحد من هذه التعابير. To my mind، in my opinion، I think، I believe، I guess. والآن سوف نقوم بالإجابة عن ذلك السؤال. In my opinion it looks cool، في رأيي تبدو ممتازة. أو إذا لم تعجبك تلك النظارة يمكنك أن تقول In my opinion it's old fashioned، قديمة الطراز، يعني لم تعجبني. أو I think it's old fashioned. سوف أقوم بترك لكم جميع التعابير والجمل في الديسكريبشن. والآن ثالثا agreeing، الموافقة على الرأي. First example، your friend told you that the exam was so easy، صديقك أخبرك أن الامتحان كان سهل للغاية. and he asked you what do you think، سألك ما الذي تظن، يعني هل أنت متفق على هذا الرأي أن الامتحان كان سهل أو لست متفق؟ نقوم بالتعبير على أننا متفقون مع رأي ما. سوف نقوم بقول واحدة من هذه التعابير. I agree، أنا موافق. I share the same view، أشارك نفس وجهة النظر. You are right، أنت على حق. Yes of course، نعم بالطبع. يمكنكم أن تقوموا أيضا بحفظ فقط 3 تعابير أو 2. رابعا وآخر شيء في هذا الدرس disagreeing، غير متفق مع ذلك الرأي. إذا كنت غير متفق سوف تقول sorry but I disagree، آسف لكنني لست متفق. I understand what do you mean but I disagree، أنا أفهم ما الذي تقصده لكنني لست متفق. I'm afraid I don't agree، أخشى أنني لست متفق. Perhaps but I don't think that، ربما لكنني لا أعتقد ذلك.
بالنسبة للتعابير مثل sorry, I'm afraid, perhaps, I understand نستخدمها لكي نكون more polite. يعني عندما تقوم بمعارضة شخص ما عليك قولها بأدب. إذا كان هذا هو درس expression opinion في الكوميونيكيشن، سهل للغاية، ما عليكم إلا بحفظ بعض تعبيرين أو تعبير واحد وتستخدمونها. ستجدون جميع التعابير في الديسكريبشن. So don't forget to subscribe and like. إذا كان هناك أي سؤال اتركوه في التعليق، أو إذا كنتم تريدون شرح شيء ما أو درس ما اتركوه لنا في التعليقات.